اخوان، السلام عليكم. انا نوريكم الطريقة كيفاش كتضيف اعلانات على الفيديو ديالك، اعلانات على الفيديو ديالك. تحديث 2020. يلا يلا، مرحبا، تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تستافدوا، وديروا لايك الفيديو، ديروا اشتراك باش ديما يوصلكم جديد. عندنا ديما الجديد. يلا ما نطولش لكم الفيديو، يلا بالكلام باش نطولش لكم الفيديو. يلا نمشيو للكمبيوتر نكملوا. ندخلوا لجوجل، نديرو يوتيوب، نديرو يوتيوب الاخوان، نديرو يوتيوب. هاي القناة ديالنا، ندخلو للقناة، نديرو قناة ديالنا، تكلوك القناة وتمشي إدارة الفيديوهات، إدارة الفيديوهات. كتمشي لإدارة الفيديوهات. هيا ندخل لكم شي فيديو باش نوريكم العملية. ندخلو لهاد، لا لا، سمحوا لي، كتكلوكي هاد القلم هذا، هاد القلم هي كتطلع لك الواجهة هكذا. ها هي كتطلع لك هاد الواجهة بحال هكا. كتجي هنا كدير تحقيق الربح، تحقيق الربح. ملي كتجي الاخوان تحقيق الربح، هاد الربح اللي كان محققش عندك هنا، كدير هنا كتورك هذا، ها هي هو كيكون عندك بحال هكا تقريبا. يكون عندك حتى بحال هكا. كتجي انت كتفعلي، كيكون عندك ايقاف الربح، كتجي انت كدير تفعيل الربح. donc هنا كتجي هنا الاخوان، هاد انا محيد الاعلانات السورية، انا محيد الاعلانات اللي تظهر على سطح المكتب، حيت كتظهر عليا، كتظهر على اللي عندهم الكمبيوتر. سطح المكتب محيدها، كندير فيها اشارات اعلانات اخرين، اعلانات اخرين. وهاد البطاقة الاعلانية هي محيدة، الاعلانات هي محيدة، هي ما فيهاش الفلوس. انا خصني انا ندير الاعلانات الفيديو القابلة للتخطي والاعلانات الفيديو غير قابلة للتخطي، هاد جوج اللي داير ما صافي. كنبدا الاعلانات هادي كتعمر هاد الخانة وكتعمر هاد الخانة جوج. هاد الخانة هي تكون عامرة بعد انتهاء الفيديو، إعلان ما بعد تشغيل الفيديو، الخانات يكونوا عامرين. كتجينا كدير إدارة الإعلانات أثناء التشغيل، ها هي الزرقانة، كتضغط عليها كيطلع لك الفيديو بحال هكا، كيطلع لك الفيديو بحال هكا. ها الإعلانات اللي طالعين عندي أنا، شتيهم هما اللي حاط الإعلانات اللي حاط أنايا، هما كيطلعوا لك الإعلانات بحال هكا اللي حاطه لك اليوتيوب، كيطلعوا لك بحال هكا. هنا كنجي انا هنا، ها هي كتكلوكي هنا، ها هي كتكلوكي هنا وكتطلع هنا كدير فاصل اعلاني، كتكلوكي هنا، ها هو عطاني الشيء الزرقيه فاصل اعلاني، كيطلع لك بحال هكا. غنجيو لواحد البلاصة ثانية حيت انا مدخل فيه اعلان، غنجي لواحد البلاصة ثانية غادي باش نشرح لكم. غنجي لواحد البلاصة هنا، غندير هنا كتكلوكي هنا، ها هي كتطلع كدير فاصل اعلاني، عطاك ثاني اعلان هنا شي اخوان، او عطاك ثاني اعلان هنا. كتجي غنجي لهاد البلاصة هنا ثاني هنايا، ولا غنجي هنا نيت، رجعنا غندير هنا، ها هي وكتطلع هنا كدير هنا فاصل اعلاني، ها هي كتطلع هنا كدير ثاني فاصل اعلاني، ها فاصل اعلاني. شو كيطلع لك؟ طلع لك هنايا كيطلع في وقت بدء اعلان، في وقت التشغيل كيطلع لك اعلان، هنا في 10 ثواني كيطلع اعلان. ها هي 18 ثانية كيطلع اعلان، ها هي 33 ثانية كيطلع اعلان، 49 ثانية كيطلع اعلان، كلشي كيطلع لك هنا. دقيقة و8 ثواني كيطلع لك اعلان، دقيقة و20 كيطلع لك اعلان. شي اخوان ها. كل فاصل كيطلع لك اعلان. كتجي هنا كدير هنا، ها هي كدير فاصل اعلاني، ها فاصل اعلاني كيطلع لك. ها هي كدير هنا متابعة باش كيتسجل لك داكشي. كدير متابعة، كدير متابعة. إلا بغيت دير تراجع وتغيرات، تعاود تغير داكشي اللي درتي، كدير تراجع وتغيرات. ودير حفظ، كدير حفظ. كتحفظ معنا دابا الفيديو. انا غنرجع معكم دابا، الفيديو اللي درت، غنرجع معكم دابا الفيديو اللي درت باش كتشوفوا داكشي ما كيتغيرش، يبقى هو هو. ها الفيديو اللي درنا، فيديو درنا، ها نديرو هنا تحقيق الربح. ها هو الإخوان. إيه؟ شي كيبقى هو هو في بلاصة شي. ها داكشي كيبقى عادي. هنا ملي كيكون طلع كتبان لك هاد الزرقية، عرف راه تحط لك الإشارة، تحط لك إشارة، عرف راه الإشارة تحط باش. وهادي راه كاين اللي كيحط لك اليوتيوب، كيحط لك داكشي فاصل إعلان تلقائيا، كيحط لك داكشي فاصل تلقائيا، إشارة كيحط لك اليوتيوب. ومن 8 دقائق الفوق كتحطي راسك، كيحط لك هو شي إعلان شي 4 ولا 3، وكتزيد إعلان ديالك، كتزيد حتى إعلانات. ومن 8 دقائق لتحت كيحطوا اليوتيوب، هذيك كيحطوا لك اليوتيوب direct، كيحطوا اليوتيوب direct. انا غنرجع لكم الفيديو، فيديو صغير، غنرجع لكم هنا الفيديو صغير باش تستافدوا، باش تشوفوا. نرجع لكم فيديو صغير. هاد الفيديو فيه 4 دقائق، فيديو فيه 4 دقائق، فيديو فيه 4 دقائق. انا ندير تحقيق الربح. هنا ما كيعطينيش باش ندير اعلان، كيعطيني باش ندير اعلان، كيقول لي صافي، كيتحكم فيه اليوتيوب، اليوتيوب كيتحكم فيه، هو اللي كيدخل الاعلانات راسو. شتي هنا ما عندك فين، ما عندك ما تدخل، ما كيعطيكش هو فين تدخل، كيعطيك هو فين تدخل، كيعطيك هو هاد الخانات بغيتي ديرهم، بغيتي ديرهم بديرهم، بغيتي تعمر هاد الخانات تعمرهم، بغيتي تعمر شي يا خوان. كيعطيك هو الخانات الاشهار، تتحكم في الاشهار ديالك صافي. هادي 4 دقائق ما تتحكمش فيه. يا الاخوان تابعوا، يلا الاخوان تبارك الله عليكم، كنتمنى ما يكونش هذا الفيديو طويل عليكم، وما تنسوناش بالاشتراك ولو لايك، باش تستافدوا معنا. يلا تبارك الله عليكم، اللي خاطيكم الله يعاونكم.